كيف شايفه حالك؟ الحمد لله على كل حال. النتيجة 100% من منتج بيدا اللي حضره الدكتور فارس. وأنصحكم أي واحد فيها مرض سكر، فيها غرغرينة، فيها أي شيء، يجي عند دكتور فارس ويشوف النتيجة 100%. وأنا تقريبا خلال 10 أيام الحمد لله والشكر لله إنه عطاني النتيجة 100%. سلامة قلبك. وتقدم الطب ملفت للنظر، وخاصة بهالطريقة الحلوة كتير والسهلة كتير ونتيجتها سريعة كتير.